ويانا حلقة جديدة، برنامج تسريع الارسال على البلوتوث. مثلا انت مو تقدر نقالك ما يرسل على الواي فاي، واي فاي تدوس عليه فضائية، تريد ترسل واحد بس لازم صاحبك عنده هذا البرنامج. لا تريد ترسل لصاحبك هذا البرنامج، دوس له بلوتوث يقول لك موافق وترسل له هذا البرنامج. من يصير عنده يثبته ويسمي اسم النوب دوس. اما ارسال تريد ترسل له صور، موسيقى، فيديوهات، تطبيقات. من تدوس هذا لاش تالي وصاحبك يدوس استلام، صاحبك يدوس استلام وتدوس يسار وتقدر ترسل. هنا عندك تقدر تتراسل بالترجمات، تقدر تغير شكلك، بريد الإلكتروني. هنا تقدر شوف، تقدر تراسل جماعتك. وبرنامج كلش من تريد تثبت دوس السجن، مثلا وصلت لك دوس سجن وهذا من البرامج طب عليه، تقدر تثبته أو تشغله. أنا مثبتات تقدر تشغلهن. شكرا.